مباراة برنتفورد الانجليزي وليفربول بقيادة المدير الفني ارن سلوت اللي حقق انتصار جميل جدا على فريق نادي ابسويتش تاون بنتيجة 2-0 في المباراة الافتتاحية. ليفربول فاز 4-1 على فريق نادي برنتفورد وفاز 3-0 في مواجهات الفرقتين الموسم السابق. المباراة مش هتكون سهلة على فريق نادي ليفربول وفي نفس الوقت مش هتكون سهلة على فريق نادي برنتفورد. ليه بنقول مش سهلة على فريق ليفربول؟ مش عشان برنتفورد قوي ولكن عشان اسلوب المدير الفني الدنماركي توماس فرانك ان هو بيعتمد على التكتلات الدفاعية، خاصة كمان ان هو ابتدى يطعم ببعض العناصر اللي عندها السرعة والمهارة العالية عشان ينقل الفرقة بسرعة، زي اللاعب كارفاليو اللي انتقل من فريق نادي ليفربول لبرنتفورد. ودي ميزة المدير الفني توماس فرانك، بيعمل صلابة دفاعية قوية جدا وفي نفس الوقت بيعتمد على العناصر اللي عندها سرعات في الثلث الاخير اللي هي بتقدر تنقل الهجمات بشكل سريع جدا وبتقدر تعمل الهجمات المرتدة بشكل جيد. ايضا لما بيكون مستحوذ على الكرة على فترات يقدر يهاجم من على الاطراف بشكل قوي. ولكن المباراة هتكون مباراة الجميلة جدا، ولكن ميزة المدير الفني ارن سلوت زي ما قلنا قبل كده انه ما بيتفزلكش. لو لعب بنفس التقل وبنفس الثقة وبنفس الهدوء اللي لعب بيه امام فريق نادي ابسويتش تاون، حتى لو النتيجة اتأخرت قادر فريق نادي ليفربول اللي نحقق انتصار كبير جدا على فريق نادي برنتفورد وقادر نخرج بالثلاث نقاط. ميزة ارن سلوت ان هو بيعتمد على الكرة الطولية وبيعتمد على تجميع اللعبة من على الاطراف وان هو بيعتمد على سرعات الاجنحة. ومهم جدا انه يبتدي بديوجو جوتا مع محمد صلاح مع اللاعب لويس دياز. اعتقد هيكون ثلاثي مرعب جدا لاي فريق. لو هتسالوني يا ترى مين اللي هيكون اقرب للانتصار، برشح فريق نادي ليفربول. المباراة هتكون جميلة جدا. طبعا صلاح هيكون ايضا من النجوم ان شاء الله. لو عايزين تكابتنون كابتنه معانا ديوجو جوتا، ولو عايزين نكابتنون كابتنه، وايضا اللاعب لويس دياز. الثلاث لعيبه هيكون لهم دور كبير جدا في المباراة دي. ماك أليستر لو هيشارك.